اذا الحكم كان مشغول ومدهي ومرفوع، الحكم المساعد النشيط وهذا هو الدور ديالو، خصو يقول ليه سي فلان راه اللاعب باقي جالس يخرج، سي المندوب غادي يخرج، صافي. ما يبقاش شي لاعب مطرود او مسير مطرود داخل المساحة الفنية. حركة الجسم لكي نقرر هل تم لمس الكره متعمدا ام غير متعمدا. اذا مسالة التعمد واجبه، وحركه الجسم يجب ان تدخل في عين الاعتبار. بالطبع هنا غندخلوا الدرس الان. هنا كما قلنا اليد الذراع بالقرب من الجسم، وضع طبيعي. اليد الذراع داخل الجسم، هنا بالقرب، هنا داخل الجسم. شي حاجة وانت كاين. voilà السباقيه سميت oui خلنا تنعمل اليد ديالي كارتكاز لكي لا اصاب اصابه جسيمة، يعني القوة ديال الاصطدام او ملي غنصبح في الارض نتيجة لهذاك الاصطدام تتكون اليد ديالي الداعمة او قوة للارتكاز، يد ارتكاز. اذا هنا كما نقول حركة الجسم. ما كيجريش، خاصني نستغل ديك الجريه ديالي في واحد اللقطات. هاد l'action في ديك البلاصة جريتي مزيان، وغادي واحد l'action ما كتفرجش فيها، خاصك تجري في ديك l'action، يعني ديك هو البلاصة خاصك تكون فيها نتايا وغنجيو ليها. ما كيجريش، خاصني نستغل ديك الجريه ديالي في واحد اللقطات. هاد l'action في ديك البلاصة جريتي مزيان، وغادي واحد l'action ما كتفرجش فيها، خاصك تجري في ديك l'action، يعني ديك هو البلاصة خاصك تكون فيها نتايا وغنجيو ليها.